بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. بصوا يا جماعة، بخصوص زملائي الفنيين، أول حاجة تحب تتعلمها ولازم تتعلمها كويس جدا جدا في شغلك اللحام. اللحام يا جماعة، بصوا أخطاء اللحام كتيرة وكارثية. يركب كومبرسور جديد يبوظ بسبب تهريب مكان لحامه. ازاي باظ بسبب تهريب يا عم محمود؟ اقول لك ازاي. اشتغل تبرد كويس، بعد كام يوم قال لك التبريد قل، قام رايح مزودها فريون، بعد كام يوم التبريد قل رايح زودها فريون، بعد كده يبوظ الكمبرسور نفسه. تمام. بصوا اللحم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 نقطة لحام في التلاجة دي أدت إلى تلف الكمبرسور. تعالوا شوفوا تلاجة تانية لكن الكمبرسور شغال ومفيش تهريب ولا في أي حاجة هنا. يعني هي أصلا التلاجة دي مش جاية عشان تهريب، لكنها هنعده كام نقطة لحام، جاية عشان خاطر الموضوع سمكرة وكده. تعالوا نعده كام نقطة لحام فيها. يلا بينا، بسم الله. ادي النقطة بتاعت التفريغ الذاتي: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 نقطة لحام في التلاجة دي. 12 نقطة لحام اللي المفروض يبقوا 5، أول عن آخر يبقوا 5. المفروض واحدة هنا وواحدة هنا 2، واحدة هنا 3، وواحدة هنا 4، وواحدة هنا 5. بقوا 12. غير ان شوف فضة قد ايه، كلاكيع فضة. هنا سخن ياما على الفلتر، بعد كده المصفى تنفجر وتعمل سدد في يوم من الايام. تعال نشوف التلاجة التالتة جاية ما تبريدها، بقولك مع كانت بتبرد وباظت او وقفت يعني على التبريد. تعال نشوفه. مش مركب وصلة، مركب وصلة كابيلر كده صغيرة، يعني لاحم بعد الشحن. ادي 1 2 3. طبعا ده لحام الشركة وده لحام الشركة. لحامه التاني فين؟ هنا وهنا الحتة دي. والتهريب منين يا جماعة؟ هنا في تهريب اهو مزيتها اهي. التهريب منين؟ التهريب من المكان ده. تمام. انا اصلا غسل التلاجة بمية قبل شوية، لكن التهريب انا جيت ده مزيتها كلها مطلعة زيتها اهيت. التهريب من هنا او من هنا تقريبا، والله اعلم. ولكن بص، اخطاء اللحام يعني اخطاء اللحام كارثيه. لذلك نصيحه انا بكلمك انت كفني استخدم الاكسجين في اللحام. استخدم الاكسجين، استخدم اللمبه في اللحام. ما تلحمش بالبوري، انا بقولها لك اهو، ما تلحمش بالبوري. واثناء لحامك استخدم بودره الفلكس او اي بودره تستخدم في اللحام. بالنسبه لي عندي بودره الفلكس، وعندي تاني بودره تانية. ويستخدم معاك الصنفره. فين الصنفره؟ اوريها لك. واستخدم الصنفره، نظف مكان اللحام بتاعك. ولو عايز تغسل مكان اللحام غسيل، يعني تنظف مكان اللحام قبل ما تفوطه، تغسله الاول بعد كده تفوطه. استخدم مادة زي مثلا مادة الشوزن بتاعة التنظيف، اغسل بها سطح اللحام وفوطه كويس بقماشة نظيفة. بعدين ابدأ اشتغل والحم. الحم بايه؟ عندك اللحام بالفضة وبعود النحاس. اللحام بالفضة وبعود النحاس، اللي هو ده عود النحاس اهو في ايدي اهو. ده اللي انا بشتغل بيه. انا بنصحك لو عايز شغلك يطلع كويس اشتغل بهذه الاشياء. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يبارك فيكم، وأن يجعل هذا العمل في ميزان حسنات أبويا وأمي، وأن يغفر لهم ويرحمهم كما ربياني صغيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.